إيرلاريها جودة سومالي لان مدنى حسن عبد آدن أو سفر شقوقي ميد مجال ذا بورما أي وحى وكرمير كسو جلا بحيي حرلالين تجوب الله أوض الإيسال لا محكمة تجوب الكا صلدي قد حي مجال ذا بورما كل مدى مسؤولين تاسو لقى تاي صحافة ضد بجوكا هيدا أي أنت أسيك دبوحة وحرلاليه وكور بحيي وجدد سفر كيسا سقوقا هلا أرما فربضن الله حريدا محابس ترابضان وكو جرتا جال كده حي مغالا داني بورا ما ونوغو كورغلينو حالتا ما سي حق الشقوية يوسعو دان حفظ حالان دي كودة قانا كايوي كومركا اوغل سيدو كري محان كورمار كسامرني جالكا ونساك سامرني سيدو كري محوها محكمة دا كعفان كايوي كومركا دقمودي كومركا كدبنا يمكن واحد تجده ناتل راح ذو مع تلسكا بلسكا مستقل تبلسكا كمان انت هسمع له صمر انه حوي انه رجنو سيتويشن كا ام هفه ولا شغين تا هذا هسيس انستوشن هذا سوى الشغين يا دورو فيها ترى واحد بس تكلس هدي ترى انا وش قضى عرقلات قوة ان لفتو فيه مع مجانب سدوا كلا انه شغلة السحنة بروتين كائلة ده إنه واحد صامر حبسه حبسته يعني كور قري كلاس في كوش كور سير وكل حكومي هين سلك وكل يهين كسوريال يفوق حكوما أما بس يعني يرضى كحرن مساق أجني وحنا ده كلامه مناقشنا يا حبس كحرن أنت يا محكمة ده sidoo kale mar wax laga weydiiyay xeer ilaaliyaha arrimaha la xiriira gaadiil aan ku habsatay xeer ilaalinta goboladan awdal iyo selal isla markaasina u suura gali waayeen habsami socod ka shaqo ayaa waxa uu yiri waxa uu yiri in qodarkta wax fiska xeer ilaalinta ku kulba xaqoos meel taagan imika gobolka awdal hadda loo dhisay fiska xeer ilaalinta gobolka rasmiisa inta uu yahay wali ma furan ee UNDP iyo MLGC وأنا بريك عصني إن علاس بدن سارين قبل كأوضر وحلو ساحل ولي القمر ساحل سامي كان بيقول شتاء إيه قلنا ذي يو إن دي بي يبلينا هنا الوضع تبنا وسوي كنا وحلا كذا أنت يعني شو جاي كلي برعو وقبل كل غا يا مبسط يا حلوت كود يحبس كي بركة أرتب اسمه ياشا إيه يجديد كان يوحنا ودرن أنت بدن علاس كا كم سار من حقه سفر كان uu ku yimid xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliland magaalada Boorma ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maxaabiis tiro badan oo falal kala duwan u xiran ay jubux dhaafiyeen jeel ka dhexe magaalada Boorma wuxuuna xeer ilaaliyuhu tibaaxay inuu arrimahaasi wax ka qaban doono Suud Jaamac Qalin Soomaali Channel magaalada Boorma